مدينة لاسعانود تقع شمال شرق الصومال، وهي عاصمة إقليم سول، عاصمة الدراويش. كانت مدينة لاسعانود قبل مجيء قوات إدارة أرض الصومال مدينة سلام وتجارة. سيطرت إدارة قوات أرض الصومال في مدينة لاسعانود 2007. خلال هذا العام شهدت المدينة اغتيالات كثيرة حتى الآن، فقتل 120 من المثقفين اغتيالا في المدينة، ولم يقبض أحدا من المجرمين. وطالب الشعب قوات إدارة أرض الصومال بسحب قواتها عن أرضهم، ورغم ذلك لم يجدوا آذانا صاغية. فبعد ذلك بدأ ثورات شعبية ضد تواجد قوات أرض الصومال في مدينة لاسعانود، فبدأوا إطلاق النار على المتظاهرين، وأصيب شباب وشابات من المتظاهرين. وأعلن قوات إدارة أرض الصومال بحرب الإبادة على الشعب في المدينة، وهجموا الزعماء التقليديين يعملون في تعزيز السلام وحل تدهور الأمن في بلدهم، وقصفوا أيضا مئات من بيوت المدينة، ويستهدفون المستشفيات والمساجد والمدارس، وما زالوا مستمرين حتى الآن. ويجب على المجتمع الدولي بتدخل وبوقف المجازر.